صباح الخير البنات. كنقول لكم صباح الخير حيت انا كنمونتي دابا في الصباح. الطويجين درتو البارح، هانتوما كتشوفوا هاد الطاجين راه اكل الدار عليه وشرب مسكين، راه كيقول العدا والعدا ولا كيفصل ليا، عرفت كيفاش ندير له. صبغي يبقى صابر ليا تنمشي للمغرب ونجيب واحد اخر. المهم هذوك الشطريفات ديال الغنمي غنضرب عليهم واحد بصيله هكا بيضة، حيت كما درتي لها غدوب، انا كنجردهاش بالمرة حتى 4 وكدوب. ايوا غنزيد عليها واحد البصيله حمراء، حيت ضروري ما كنخلط انا بصله حمراء جبتها معايا من المغرب. البصله حمراء البنات كي كتجي مرقده ملي كتقضيها وديريها في الشطه كتجي غزاله. دابا شاركها معاكم ان شاء الله. من هنا كنحيي اختي مليكة مسكينه، هي اللي ولدتها لي، الله يجازيها بخير. ايوا البنات وكندير خيزو، عرفتوا البنات خيزو مع البصله ملي كتشحروا بها اللحم هي الاولى، وغير شي ربع هكا وحيده ديال هذا اللفت وشحروا بها حتى كتجي غزاله. هاد القضية شفتها عند فاش كنت كندير ال formation ديال la cuisine، والقسم بالله كتجي الماكلة لذيذة، كتقضي اي حاجة اللحم ولا الدجاج كتشحريه بالبصله وشوية ديال الخيزو والكرافس، وكيديروا حتى الكرافس والله القسم الا كيجي داكشي زوين. المهم انا كنحك الثومه، المهم غادي ندوق لكم راسكم كيقولوا لي زعما ما خصني نهضر حيت ما عندي مع من نهضر، انا غير بوحدي. شوفوا هانتوما هذا حامض مصير مرقد ولا معسل، راه ما بقاليش خصني عاد نمشي نتقدى وندير واحد اخر. شنو عطيتي؟ غير عطيتو هذاك. هانتوما خليني بس نسجل اسماعيل. هاد الطاجين كي كنسجل اسماعيل جا كيحمق. هذيك الحرشه راه كطيب، راني شاركتها معكم دابا تشوفوها. هذا راه البزار الابيض والطول بالي البنات، البزار الابيض عرفتي شحال حار، ديري شحال حار، ماشي بحال البزار الكحل. هذا الخرقوم، الخرقوم هادشي هاد التزيره كلها جبتها معايا من المغرب هاد العام، طحنتها غير ما ملي كتشري من هنايا ما كتكون فيها لا لذة لا والو. هذه الملحة، ايوا لا صحابني ما كتعرفوهاش، دابا الملحة ما غتعرفوهاش. ايوا ما ديوش عليا اللي قلت لكم قولوا ايه اقبلوا صافي. هذا لالا سكينشير. ايوا قولوا لي كتورينا الطاجين زعما حنا ما كنعرفوش نطيبوه، انا غير كنشارك معاكم. كتدقي وتقولي شكون. كنتواصل معكم البنات والله القسم راه كنقنط، انا ساكنة في هاد البلاد هادي حياني ها القنط والغربة قتلاتني، مليتها ما نكذبش عليكم، مليت الغربة. حتى شي مرة نشارك معكم نقول لكم قصتي، الا جيت نقول لكم قصتي والله ما تسالى. هانتوما غادي ندورها بالبطاطا، البطاطا غادي ندورها بها باش نغطي داك اللحم. شتي اللحم اللي كيتغطى بالخضره راه كيطيب دغيا، ولا خليتيه عريان ما كيطيبش. ايوا هذه واحد المعلومة زيدوها. واحد شوية ديال الجلبانه ومطيشات، المهم اي خضرة كانت عندك ديريها مع الطويجين. شوفوا غدا ان شاء الله راه عندي واحد القناريه مغروسه في الجرده، غادي نقطعها معاكم وغادي نقرضها وندير معاكم طويجين اخر ان شاء الله، راني منيشه عليها. ايوا هانتوما راني قببت الطاجين ودرت فيه الاعشاب المنسمه راه عندي في الجرده. تحية ليك مليكة من هنا، دائما كتسقسيني كي دايرة، حيت فاش جات غرسات لي هادشي هذا، هي عندها مع الغرس. ايوا هانتوما مليكة يا اختي الله يخليها ليا مسكينه. هانتي هادي ملحة، ايوا وشوية ديال البزار عاوتاني، انا عطيته قتله وجا الطاجين شوية حار، بقيت غير داكشي باش كنقول لكم ردوا بالكم من البزار الابيض راه كيجي حار. ايوا هانتوما شوفوا الطاجين غنبقى نقبطو نسقيه، ماشي غنسقسيه غنسقيه، كنتراجل شي بعض المرات في الهضرة. هانتوما نسقيه من الفوق. هانتوما شتي كي المريقه جات ملبيه جات غزاله، حتى كيجا والله القسم الا جا فن، جا غزال. ايوا ماشي كنشكر راسي راه كنقول لكم الصراحة. غتقولوا ديك الطويوه شنو فيها؟ فيها تشيشه كنفطر بها في الصباح، حيت انا مع الله ينجيكم تهرست، ايوا وليت دائما كنشرب تشيشه. ايوا يا البنات راني ساكنة في واحد العربية، عربية ديال فرنسا، هي زوينة الصراحة والله الا لا فنه بالنسبة اللي كيبغي الكالم وكيبغي الهنا زوينة، ولكن القنط. كتبغي تمشي تشري غير خبزه خصك تضربي عليها 20 كيلومتر. ايوا دابا انا عندي الطوموبيله ومهرسه، كي غادي ندير؟ ايوا الله ينجيكم.